عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 355، ولا زلنا فيها في موضوع خرافات القصاصين. لا زلنا فيها في موضوع خرافات أحاديث الإسراء والمعراج. أنا قمت ب يعني عديت الكلام اللي جاء في سيرة ابن هشام عن الإسراء والمعراج، وصل عدد الكلمات 1112 كلمة. ده سيرة ابن هشام اللي هو متوفى 213. بعد كده الأحاديث كترت قوي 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 قوي. وجه ابن كثير في تفسير ابن كثير في تفسيره، في طبعا احنا لا نوافق على كلمة التفسير دي، لكن احنا مضطرين نستعملها عشان خاطر الناس يعني تعرف احنا بنتكلم عن ايه. في تفسير سورة الإسراء، وجمع ابن كثير الأحاديث الواردة في الإسراء والمعراج من أحاديث أنس وأحاديث أحمد وأحاديث البخاري وأحاديث مسلم، جمعهم كلهم وبلغ عدد الكلمات 16853. يعني الفارق بين عدد كلمات الأحاديث عن الإسراء والمعراج في سيرة ابن هشام اللي هي 1112، وبين الأحاديث اللي هي اتعملت واتصنعت بعدين وبلغ 16853. الفرق هو 15741، يعني على حسب ما انا بفهم في الحساب يعني. هنا بقى نسأل ليه؟ ايه اللي حدث بالظبط؟ ايه اللي خلى الاحاديث تزداد عبر السنين؟ هنا بقى قضية يعني غير معروفة للكثيرين، هي قضية القصاصين او القصاص. باختصار شديد كده يعني معاوية لما ابتدى في الحرب ضد علي، فابتدع وظيفة اسمها وظيفة القصص. بيجي واحد بعد الصلاة، صلاة الجمعة والصلاة التانية، ويقعد يقص على الناس، وفي القصص بتاعه يذكر علي بن أبي طالب ويسميه أبا تراب ويلعنه. يعني كانت في حرب عسكرية وكانت في حرب دعائية. يعني كانوا القصاص دول، وكانت وظيفة رسمية. وظيفة القصص زي وظيفة القضاء في العصر الأموي، كان هو وزير الإعلام يعني. وكان في كل بلد من الولايات، في مصر في غيرها يكون في قاضي ويكون في قاص، وفي كل مسجد يوجد واحد قصاص يحكي. وبعدين مع اتساع بقى الحروب الأهلية بقى في قصاصين في المعارضة. يجي واحد برضو، الخوارج لهم قصاصين، والجماعة العلويين لهم قصاصين، كل الناس بيقعدوا قصاص. يعني إذا بقى الحرب الإعلامية كانت تدار عن طريق القصاصين أو القصاص. ولما جه العصر العباسي الموضوع اتسع خالص، القصاص الرسميين، وكان في بقى قصاص في كل حتة، وأصبحت تجارة وأصبحت ارتزاقا. ودخل في الموضوع ده ناس بقى جهلة كثيرين. يعني حتى ابن الجوزي عامل كتاب عن خرافات القصاصين يعني، واصبحت تقال عليهم نوادر. يعني واحد جاهل ويقعد يحكي ويقول لك مثلا، واحد يقول لك وكان الذئب الذي اكل يوسف اسمه كذا، فواحد قال له بس يعني الذئب ما اكلش يوسف. قال الذئب الذي لم ياكل يوسف كان اسمه كذا. دخل القصاص بقى في اوائل العصر العباسي، كانوا يعني كثروا وتنافسوا فيما بينهم على السميعة. وزي ما ربنا سبحانه وتعالى يعني قال عن وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا ولا تصغى اليه افئده الذين لا يؤمنون بالاخره. الناس بقى سميعة تسمع. القصاص عشان خاطر يجتذب الناس لابد ان يكثر من الخرافات ويحكي عشان الناس تنبهر وتفتح عينها وتفتح حنكها وتبص له كده. فمن هنا بقى ابتدى بقى القصاص يخترعوا احاديث عن النبي وعن القرآن الكريم
يقول لك اصحاب الكهف كان فلان وفلان وفلان وفلان، والكلب بتاعهم كان اسمه فلان، وهكذا. وامتلت بقى كتب فيما بعد. يعني جاء علماء اكثر جهلا من القصاصين، وخدوا احاديث القصاصين وعملوا لها اسناد. يعني مثلا واحد يقول لك ايه يعني مجرد مثلا، واحد يقول لك وفي المعراج النبي هو ماشي قال ما هذا يا اخي يا جبريل، دي وليه بتاكل دراع جوزها. يقول له ده انا كذا كذا كذا. يروح جيم بقى ويحملها لك احاديث، ويقول لك وقال صلى الله عليه وسلم في المعراج كذا وكذا وكذا، ويصبح بقى الناس بقى الحمير يصدقوا هذا الكلام. بدأوا يضعون اسنادا. الراجل القصاص الكذاب المخرف بيقول قصة، يجي واحد ياخدها منه ويروح عامل عليه يقول لك حدثني فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال كذا كذا، وياخد الخرافه اللي قالها القصاص ده ويعملها حديث. ويجي بعد كده واحد تاني خطيب مش يقول لك بقى حدثني فلان، يقول قال صلى الله عليه وسلم كذا، زي ما يكون كان قاعد مع النبي وسمعه وجاي يقول للناس في المسجد. من هنا بقى مع كثرة القصاصين وكثرة الأخذ عليهم وكثرة إسناد الخرافات بتاعتهم للنبي وجعلها أحاديثا، تكاثرت بالذات الأحاديث اللي هي فيها حاجات تهم الناس وتضحك الناس وتسلي الناس وتاكل بعقولهم حلاوة زي ما بيقولوا المصريين في موضوع الإسراء والمعراج. فمن أجل هذا تكاثرت الأحاديث عن الإسراء والمعراج، وذكرها البخاري وذكرها مسلم وذكرها أحمد وذكرها فلان وعلان إلى آخره. وجه جمعها ابن كثير في تفسير سورة الإسراء، وبلغ عدد الكلمات فيها 16853 من الهجصي. سنتعرض في الحلقات القادمة إن شاء الله إلى هذه الأحاديث التي أوردها ابن كثير في ما يسمى بتفسيره في سورة الإسراء، وهنقف مع كل واحدة ونتسلى ونضحك. وهذا طبعا بمناسبة ان احنا النهارده 28 رجب، وكان امبارح مش عارف ولا اول امبارح كان ما يسمى بالإسراء او ليلة الإسراء والمعراج عندهم يعني. اهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.